أنا لا أخاطب الأحرار، أنا كنخاطب الرخاص الشميت المدلولين اللي كيتشدقوا علينا باتقي الله. علاش ما تقولش اتقي الله في هذوك العيالات اللي كيموتوا حدا السبيطار؟ علاش المغاربه ما تخرجوش كاملين 37 مليون وتقولوا كيفاش هذاك دانيال اللي اغتصب 13 دري شكون اللي عفى عليه؟ شكون اللي عطى العفو لذاك؟ هذاك انت اللي كتهضر لي على رايان، انا معاك قلبا وقالبا مع رايان، كلنا رايان، كل التضامن مع رايان ومع عائلة رايان. هذاك اللي اغتصبوا دانيال بزق فيه، تقدرش الشماتة تطلع وتقول كل التضامن مع المغتصبين من دانيال؟ الشمايت الرخاص المدلولين العبيد العياشة، شنو؟ احنا شفنا شي حوايج وسكتنا. 2 سنتيم 3 ايام، 3 ايام وانا كنسمع 2 سنتيم 5 سنتيم 3 سنتيم 60 سنتيم 4 سنتيم متر و2 المترو، وكنا معليش. الأهم هو أنه الجميع يشتغل من أجل إنقاذ هذا الطفل، والحمد لله إذا كان خرج ذاك الطفل الحمد لله. يا الكلاب، يا الشيا، يا الشمايت، يا المدلولين، يا الرخاص، يا العبيد، هضروا على ذاك اللي اغتصب 15 طفل. علاش ما كتضامنوش مع دوك العائلات اللي تغتصب الأطفال ديالهم؟ علاش المغاربة مادام فيكم هاد الحنان، هاد الرحمة والشفقة، وكتجابهوا كتخرجوا عينيكم في عالم التواصل الاجتماعي على أساس أنكم الشعب الله المختار فيما يتعلق التضامن والرحمة والإنسانية، يتركت بطاطا، يتركت القفة، يتركت صدقة في سبيل الله. يلا زيد، خصكم تقولوا كل التضامن مع 13 طفل الذي اغتصبه دانيال، فأينك يا أمير المؤمنين؟ ولماذا عفيت عن هذا المجرم؟ يلا طلعوا الشيا يا العبيد يا الرخاص، خصكم تطلعوا بالتدوينات وتنتقدوا الملك وتقولوا بأننا كلنا الأطفال مغتصبة من طرف دانيال. نحن كشعب مغربي نستنكر ما قامت به الدولة المغربية في حق مغتصب الأطفال. تحداكم المغاربة، نتحداكم مادام فيكم هذا الرحمة وهذه الشفقة، طلعوا في عالم التواصل الاجتماعي وتقولوا كلنا المعتقلين، ونستنكر ما قام به النظام المخزني القمعي المتوحش ضد إخواننا في الريف، ونستنكر ما قامت به الدولة المجرمة في حق الصحفيين وفي حق النشطاء. يلا نتحداكم ما تركت بوزبال، تحداكم يا تركت بوزبال مادام كنتو كتظاهروا علينا في عالم التواصل الاجتماعي وكتقولوا خاصكم تكونوا عاطفيين مع ريان. علاش ما كتعاطفوش مع العائلات اللي في الأطلس كما قال الأخ تموت بردا وجوعا؟ يتركتبوا زبال، يتركتبوا زبال.
كتعجبكمش هادي؟ هي تريكت بوزبال يا الرخاص. ها علاش ما تقدوش تقولوا هادشي؟ حنا كلنا مع ريان ونتضامن مع ريان، والحمد لله نقول بأنه هذا الطفل لا زال على قيد الحياة. يا اللي كيموتوا دابا في السبيطارات، علاش ما تقولوش كلنا الأطفال التي تموت في الشوارع، وكلنا الأطفال التي تولد في الشوارع، وكلنا مع الأطفال التي تموت جوعا في الجبال. يا مالكم ما تقدوش المغاربة ديروا هاد التدوينات؟ ها ما تقدوش، لأن ريان ولا ظاهرة في عالم التواصل الاجتماعي اللي عرفها الجميع. شحال كاين من ريان اللي ما بانش، شحال من ريان اللي كنلقاوه مليوح في الخناشي وفي الطرويات نتاع الزبل في المغرب. شحال من طفل. هادو ايوا تركت صدقة في سبيل الله، تركت القفة قالب ديال السكر وخرشة دقيق وكيلو تاع السميد. ولا كيعجبكم غير فاش حنا نهضروا في شي حاجة تقولوا لينا الموضوع هو ريان، عافاكم خليونا من الفسفاسة والسياسة، هضروا مع ريان. احنا بغينا نهضروا لكم على ريان، وعلاه كاين غير ريان واحد؟ كلنا ريان حيت ريان ولا العالم كله كيهضر عليه. شحال من ريان كيموت دابا في السبيطار تما ما حتى واحد ما سيقرا الخبر؟ شحال من مرا ولدت في الشارع؟ شحال من طفل كنوضو في الصباح كنلقاوه مليوح في الميكان تاع الزبل ولا في الطارون تاع الزبل؟ ايوا دويوا تريكت بورقعه